تستحق البريز زادا. مرحبا بكم في تصاميم رمزي. كما شفتوا الطاولة محطوطة على جنب، لكن هي جوست مخصوصة بالغالب. احنا باش نحاولوا نصلحوها ونرجعوها واقفة على ساقها. دونك تبعوا معنا، مرحبا بكم، خليكم معنا. شي حريتك كذا. انا نعم. حتى اللي يصور فيا من ذكر يقول لي شي حريتك. يا رمز يا تصاميم رمز. هذا ودي تزوجي هكا. كيف؟
اوكي كل شيء هذا اليوم بالنسبه للتصاميم هي عملنا ريباراسيون ريفيدمون واحد التابل اللي شفناها كانت بالاوت دور كانت برا نقولوا احنا محطوطه على جنب او حتى جينا تصاميم قصدي ولا دونك وعملناها وركبناها والحمد لله دونك مرحبا بكم ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقه ما تنساوش سبسكرايب وتنضموا للقناه.